شرى لك قعالة والله لا انا اشتري له قعالة. يلا اشتري لك. ما اشتريش. خلاص انا اشتري لك انا اشتري لك. انا ممنوع. لا اشتري له اشتري له. لا اشتري له. غني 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 اضحك بعدين. إذا تبون متطوعين للحد الجنوبي زي كذا ترى في أنا وزوج نقصف اليمنى قسما بالله كذا برا الشاشات الله، امال مين اللي عجبها؟ نقصف اليمنى قسما بالله كذا برا الشاشات ألا يا مرحبا بش وبهلش وبالجمل دير حربش عالم سيري عالم سيري ألا بسم الله الرحمن عالم سيري عالم سيري ولا نقصف اليمنى قسما بالله كذا برا الشاشات يا مساكي هتموتي نفسك يا مساكي. بس يا اختي بس عشان اللي بطنك بس. نقصف اليمنى قسما بالله كذا برا الشاشات